السلام عليكم الاخوه، اليوم جينا بواحد الفيديو نديرو مقارنة بين résultat ديال الرجاء وبين الجمهور ديال بوكا جونيور. ونتمنى تقول لنا شكون الجمهور اللي احسن. جوج جماهير اللي عالميه، جمهور الرجاء العالمي وجمهور بوكا جونيور. كنتمنوا الفيديو يعجبكم. نبداو بالجمهور ديال الرجاء هو الاولاني، ومن بعد نشوفوا الجمهور ديال بوكا جونيور، وديك الساعة نتوما تقول لنا شكون les ultras اللي احسن واللي في المدرجات خارقة مزيان زعما. ونتمنى تقول لنا شكون اللي، عطيونا الراي ديالكم. نبداو بجمهور الرجاء ومن بعد عاد ندوزو للجمهور ديال بوكا جونيور. ديك الساعة تقول لنا شكون اللي احسن، ونبداو على بركة الله بالفيديو ديال جمهور الرجاء العالمي. بحال كنقول هاد l'ambiance اللي كاينه المدرجات ديال d'honneur قليل فين تلقاها في شي terrain، واخا تلقى جماهير، واخا يكون جماهير ما فين ما كان، ماشي امريكا اللاتينية. صراحة الجمهور ديال الرجاء شي حاجة كبيرة. الجمهور بدون فريق. كنتمنى من الفرقة تفيق وتقدر هاد الجمهور هذا صراحة. الصراحة كان الجمهور هاد صراحة يعجز الكلام عن، يعجز اللسان عن الكلام صراحة. دابا غادي ندوزو للجمهور ديال بوكا جونيور، وديك الساعة تقول لنا نتوما الرأي ديالكم كي داير على بركة الله. الجمهور ديال بوكا حتى هو كاين، ولكن ماشي ديك الانسجام وديك l'ambiance اللي كاين الجمهور ديال الرجاء. les flammes زينينا ب les flammes. اوبا با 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 terrain تيشعل عندهم. الجمهور ديال بوكا خطير صراحة، حتى الجمهور ديال ريفير بلايت. ما كاينين الجمهور ديال بوكا جونيور كاين. كان هذا هو الفيديو ديالنا، وتنتمنى تعطينا الرأي ديالكم شكون اللي حسن مع فيديو آخر وجماهير أخرى. تهلاو في راسكم.